واحد المرة فكرت ندير geste زوين مع الدراري اللي عندي في انستغرام. درت story قلت ليهم فيها اللي بغى نكتب ليه سميتو في الحيط على شكل غرافيتي يخليها ليا في واحد la case. 30 صديق وصديقه شاركوا معايا في هذا ال plan. الفيديو اللي فات كملنا 16 سميه، وفي هذا الفيديو غادي نساليو 14 اللي بقاو. هذا الفيديو هو جزء من واحد السلسلة ديال الفيديوهات كنوثق فيها كيفاش غادي نستعمر هذه الخريطة بالغرافيتي. بقى معايا وشوف كيفاش غادي تولي هذه الخريطة قبل من 2024. ما بديت تنغياليزي الحجم ديال الخدمة حتى بديت في المونتاج، مع التصويره ديال كل pièce مع البلاصة ديالها في ال map والحساب ديال عدد ال métrage. عاد عرفت بلي راه هاد ال plan اللي درت مؤخرا راه غادي يعطيني métrage كبير وغادي يعاونني بزاف في ال challenge. بغيت نشكر كاع الدراري والبنات اللي صيفطوا ليا باش نكتب ليهم سميتهم، حيتاش موتيفاوني باش نزيد امتار كثر في وقت قليل. ونخليكم مع 14 تروا في الاخرى باش نكونوا كملنا 30. ديال ال challenge من الاول كانت هي انني نحط راسي في واحد الضغط ونشوف واش غادي نقدر نتحملو ونشوف واش غادي نقدر ناسيوميه. فاش تكون في وسط الخدمة ما تتكونش عارف راسك شنو تدير وكيفاش داير ال performance ديالك، mais امتى تيبان ليك وتتغياليزي الخدمة اللي دارت هي اللحظة الاخيرة فاش كتبعد شوية وكتشوف الخدمة بواحد الشمول اللي فيها كاع الاجزاء محطوطة مع بعضياتها ومرتبة كيفاش خاصها تكون باش تعطي هذيك الصورة الاخيرة، الصورة اللي تخيلتيها قبل ما تبدا الخدمة، وها هي دابا كاينه في الواقع، ما بقاتش غير plan في سكتش. كملنا 500 متر الاولى ودخلنا في 500 متر الثانية ب 207 متر مربع، باش غادي نكونوا وصلنا 707 متر مربع، باش غادي يبقى لينا قل من 300 متر. يلا تهلاو الاصدقاء حتى الفيديو الجاي، غنحاول نخدم فيه شي حاجة مختلفة شوية. يلا تهلاو الاصدقاء.